بالهداوة كده يا اصحابي، واسمعوا مني اللي هقوله في سكون حكاية مرة بتوجع بتدخل كل بيت زي السم المدسوس. انا جاي احكي عن شيطان دخل بيوتنا بغير استئذان ومأذون، اسمه الاشاعة يا اخواني. بيقلب الود عداوة وجنان، بيقتل الروح. الاشاعة نار بتحرق الاخضر واليابس، يخرب بيت الإشاعة لما تطلع وتخش بين الناس زي الأفعى اللئيمة. دي بتخرب البيوت وتشعلل وتخلي الضحكة الحلوة تتحول لدموع أليمة. تلاقي ستات زعلانة من كدبة قالوها عليها للأسف صدت وهي حزينة، وفلانة وفلانة يا ولا كلامهم قاسي والبيوت اتهدد كأنها مش قايمة. كلام على شاته في المجالس يخش بين الناس بلا رادع أو حدود. هذا مراته زعلانة من إشاعة، وذاك بياكل في قلبه وجايع زي الدود. كل ده من كتر الحكي الفاضي اللي ملوش لا قيمة ولا مبدأ ولا وجود. ياما بيوت كانت بتخطف العين بجمالها أصبحت خيوط عنكبوت متقطعة ومعدومة. البيوت اتهدت والصداقة راحت في مهب الريح. شوف ده زعلان من صاحبه ما بيردش عليه ولا بيقول له يا مرحب يا غالي، على زعل صمم وسحب وخلى الخير في طريقة يتهرب من غير ما يبقالي. والنص عملها ميوت، يعني خلاص لا حس ولا صوت كأنه مش موجود أصلا. كل ده من كلمة قالت ومن غير ما حد يفهم المقصود المعنى اللي وراها. كلمة رماها فلان ومشي وما كانش سائل في اللي حصل بعديها من دمار. فرقت بين الخلان والأحباب وخلت المحبات تموت وتنداس تحت الأقدام كالنار. ويا حسرة على القلوب اللي توجعت من كلام كاذب وسموم اتبعتت في الأنهار. ياما ناس من غير ذنب انظلمت وحياتها اتقلبت في غم وشتات زي اللي تايه في الصحراء. كذبة صغيرة ووجع يكبر زي الجبل. حتى الصغيرين يا عالم على الفيس قاعدين بيقرف أخبار زي المتهات. بنت صغيرة شافت كذبة وقعدت تقرا في شاشة بتشتغلها كأنها حكايات. صدقت المسكينة كلام كاذب ومن يومها وهي حزينة وبتتألم آلاف الآهات. الصفحة المستهينة دي كسرت قلبها وخلت فرحتها دي تتحطم لأجزاء ورفات. الشيطان بيجي في شكل كلمة وفي هيئة صورة أو حكاية عادية، يلعب بعقول البشر بسهولة، يزرع الشك ويصنع قضايا يخلي الأخ يشك في أخوه، والجار بيكره جاره من غير أسباب. تلاقي البيوت هدت على أهلها والحياة بقت كلها أحزان وأتعاب. كلمة أخيرة يا ناس اسمعوا مني يا أحباب، واحسبوا للكلمة مليون حساب. قبل ما تتقال لا تنقلوا كذبة كذاب، بلا ما تتأكدوا إنها صحيحة 100% بالتمام والكمال. والكلمة اللي تجرح وتوجع لا تخلي لها في قلبك ولا في لسانك مطرح أو مجال. يا تقول كلام يخلي العالم تفرح وتبتسم، يا إما نتحبس في سكون ونصمت طول الليالي. لسانك حصانك لو سنته سانك، ولو خنته خانك وضيعك في الظلمات. أصل اللسان ده يا أخويا سلاح ذو حدين، إما يبني أو إما يهدم. يا تعلي بيه وتسمو يا يدوس بيه وتندم. ويا له من حكم البيوت دي أمانة في رقبتنا، بلاش نخربها بكلام فارغ ومسمم. خلي قلوبنا صافية ونظيفة ونبني المحبة ونعيشها صح، وربك هو اللي يعلم. في الختام نور على نور. يا ريت كل واحد فينا يفهم ان الكلمة دي ليها وزنها، وان اللي يقولها محسوب، وان النفس بتدفع ثمنها. الإشاعة دي يا سادة الأفعى اللي بتلدغ وتنشر وباء. خلينا كلنا ايد واحدة ونواجهها ونطردها من كل فناء. البيوت قايمة على المودة والمحبة أساس كل بناء. بلاش نهدها بلسان قاسي أو بفكر في الشر غباء. الزمن دوار ودايما يعدي وما فيش غير السمعة الطيبة بتدوم. فاحفظ لسانك وكل أمينا حتى تنال من ربك كل الرضا والكرم.